ولد لطيف تارو. تعال إلى جدتك تارو. أمي، ألا تملين؟ نادرا ما تحضرين حفيدي لزيارتي، بينما ترينه أنت والسيدة ساكاموتو دائما وكل يوم. أراهن أنك ستصابين بالإرهاق. لن نستمع لها تارو، صحيح؟ هل سمعت آكو؟ لقد ناداني بابا. أنا سعيدة جدا. أنت تبالغين. ماذا تقولين؟ إنه في العمر الذي ينمو فيه تفكيره ويبدأ بتعلم الكلمات. ما زال صغيرا جدا أمي. آكو، إذا لم تكلمه أمه عن أمور مختلفة فلن يتعلم شيئا أبدا، صحيح؟ إيه، أترين؟ إنه فقط يريد أن يلعب بيك بيك بوت. أين أنا؟ أترين؟ لا تغير الحقائق آكو. انظر تارو، هذه بوبو. أتسمعين آكو؟ يسمي هذه العربة بوبو. هذا صحيح. إنه يتعلم أسرع منك عندما كنت في عمره. تارو طفل ذكي. أنت ذكي مثلي تارو. ماما كانت أذكى طفلة في اليابان. أين زجاجة الحليب؟ لابد أنني نسيتها. يا له من طفل لطيف وظريف. إنك جذاب جدا. لا تارو، لا تفعل. لا. لابد أنه طفل معافى. آسفة، لابد أنه جائع. إذا لقد كان جائعا. لقد دعاني بابا. يا له من طفل لطيف. إنه يقول بابا لأي شخص يلتقيه لأول مرة. في الحقيقة إنه في أحلى عمر الآن. ولكنه لا يستمع إلي. تارو، إنها ليست بابا. قل جدة، جدتي، اتفقنا؟ أمي لقد عدت. أهلا بكما. تارو، اشتقت لك. آسفة، لم أكن أنوي أن أبقى هذه المدة الطويلة، كما أنني نسيت زجاجة الحليب. تارو، أنت جائع جدا أليس كذلك؟ مسكين تارو، هل لعبت معك جدتك أوساتو يا صغيري؟ آكو، هيا أسرعي وأحضري له الحليب حالا. تارو، كلما عدت من منزل جدتك أوساتو تريد أن نحملك بهذا الشكل، وهذا ليس جيدا. ها هو الطعام. طعامك تارو، ماما أحضرته لك. اعتقدت أمي أن تارو يدعوها بابا عندما نطق بهذه الكلمة، ولن تصدقي كم كانت فرحتها كبيرة بهذا. لقد كانت تبالغ، فأنا هي بابا. صدقيني. وماذا قال أيضا؟ وعندما رأى العربة في الكتاب المصور قال بوبو. تارو، أنا ماما، هيا قلها. آكو، إنه يقول ماما وبابا منذ مدة. هذا صحيح، ولكن هذه ماما يا تارو، أما أنا فماما. حاول أن تقول ماما. ماما، هيا. ليس ماما بل ماما. إذا قلت ماما سأعطيك إياها. توقفي عن هذا يا آكو. لكن بما أنه يقول بابا فبإمكانه أن يقول ماما. ولكنه ما زال صغيرا جدا، ولن يفيدك أن تغضبي منه هكذا. تارو، أمي قالت لي إن تارو الآن في السن التي ينمو بها عقله، وعلي أن أعلمه بعض الكلمات. الأطفال يتعلمون الكلمات بشكل تلقائي، ولا تقلقي من أجل ذلك. لكن رغم قولها هذا، لكن لابد أنها ستفرح كثيرا عندما يتعلم تارو كلمات جديدة.
علي أن أجتهد لأعلمك كلمات جديدة. ها، وجدتها. تارو، سأعلمك كلمة جديدة. قل مياو مياو. لقد كانت تحدق به، لذلك لم يقل مياو مياو. ها؟ ها؟ انظر تارو، كلب لطيف، أليس كذلك تارو؟ ها؟ تارو، هيا قل عو عو، هيا. أظن أن حماتي محقة وأنني حمقاء. أنا ذاهبة إلى المتجر أمي، هل أستطيع أن أبقي تارو عندك؟ طبعا عزيزتي. كن ولدا مطيعا حبيبي تارو، سأعود بسرعة. تارو، تعال والعب مع جدتك. من أنا يا عزيزي تارو؟ أنا لست بو، أنا بابا، أنا جدة تارو. لا، ليس بابا بل بابا. هيا تارو أرجوك، جدتك أوساتو بابا، وأنا أيضا بابا. تارو بابا، جدة تارو. صحيح صحيح، يا لك من ولد لطيف. حتى أمي تتحدث مع تارو. هل أنت بخير يا أمي؟ انسجمت معه أكثر من اللازم. أعتقد أنك محقة. يبدو أن تارو بدأ يفهم معاني الكلمات وعنده رغبة أن يتعلم المزيد. ها؟ قد تكون أمك بابا أيضا، ولكن يبدو أنه يعنيها أكثر عندما يقولها لي. اسمعي هذا آكو. من أنا يا عزيزي تارو؟ أجل. أترين؟ نعم. مساء الخير. ما هذا؟ ما الذي تفعلانه؟ أهلا بك جونيتشي، نحن نعلم تارو. سأعد لك المنمى حالا. يبدو أننا تأثرنا بمفردات تارو، أليس كذلك يا أمي؟ أنا جائع جدا. حالا. تارو، ماذا علمتك يا حبيبي؟ نعم. نعم. إنه يفهم. لقد تفاجأ بهذا. رائع. تارو، قل بابا. هيا حبيبي. لا لا، ليس بابا. تارو، ما هذه؟ أتعرفها؟ أحسنت، لقد عرفتها. رائع. ومن أنا؟ هيا قل. قل بابا. بابا. لا، ليس بابا، بابا. إيه تارو، أرجو قل بابا. بابا.